سلام، لاباس عليكم بخير. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم نقدم لكم واحد الكيكه تجي رائعه، سهله، مكونات ديالها بسيطه بدون دقيق، والشكل ديالها تيجي راقي، ونتمنى تجربوها. وبلا ما نطول عليكم نمشيو للمقادير. عندي هنايا 2 علب ديال البسكوي، وعندي كاس الحليب، عندي كاس ديال الياغورت بنكهه الفاني، عندي كاس ديال الزيت، عندي نص كاس ديال السكر. لحقاش البسكوي حلو نحتاجو غير النصف باش ما يجيناش الكيكه حلوه بزاف. وعندي هنايا 2 خمارات حمر، ووحده ديال الفاني، عندي كاكاو، وعندي 3 ديال البيضات. اول شيء غنشدو البيض ديالنا نديروه في الخلاط. البيض كنت جبدته قبل ما نخدم به بواحد 5 ديال الدقائق. كل ما كان البيض في درجه حراره المطبخ كل ما تيطلع لينا مزيان وتجينا الكيكه خفيفه. تنضيف عليه السكر وتنخلط مزيان يتغير لينا اللون ديال البيض. نزيد عليه فاني، تنخلطو الكل جيدا. هاد الكيكه كل ما خدمتو البيض مزيان تتغير اللون ديالو، كل ما تجي خفيفه. جميع الكيكات خصهم البيض يتخفق مزيان باش تيجيو خفافين. دابا تنضيف الزيت ونزيد الياغورت، تنخليو الخليط تيمتزجوا لنا العناصر الكاملين. عاد غنزيدو الحليب، هاد الكيكه صراحه بالبسكوي تتعوض الدقيق الابيض، وبالنسبه للناس اللي ما تيقدوش على الدقيق الابيض يعني تتكون مناسبه لهم، ما تضرهمش البسكوي. ونزيدو الكاكاو، دابا غنضيفو البسكوي ديالنا. غنحاول نقسموه على قطع صغار باش يطحنوا ليا في الميكسور. هما هاد البسكوي حدو تيفزق مع الخليط تيطحن دغيا. يمكن لكم تستعملوا جميع البسكويات، يعني ماشي بالضروره هذا، يعني جميع البسكويات تيجيو في هاد الكيكه زوينين.
فاش تيتخلط ليا البسكوي مزيان تنضيف الساشي ديال الخميرات. دابا تنجيبو المول ديالنا اللي غنديرو فيه الكيكه، غندهنوه مزيان بالزبده باش ما يلصق ليناش. في هاد الاثناء راني سخنت الفران، غنرشو بشويه ديال الدقيق. هو الخليط كي تيكون ديالنا ما تيكونش قاصح، يعني تيكون مرخوف شويه باش تجي الكيكه مرخوفه. ودابا غندخلها للفران ونتلاقاو من بعد ما توجد. وجدت لنا الكيكه ديالنا، غنخليها تبرد شي شويه وعاد نحيدها من المول. في هذا الاثناء غنوجد لاصوص اللي غنسقيها بها. هنايا عندي 100 غرام ديال الشكلاط وعندي دانون طبيعي، غنديرو الشكلاط يذوب وعاد نضيفو عليه دانون طبيعي. من بعد ما داب لينا الشكلاط غنخلط معاه الياغورت الطبيعي. صراحه هاد لاصوص تجي اكثر من رائعه، تتعجبني بزاف انا صراحه. شو كي تجي الكيكه ديالنا خفيفه ومفشفشه، صراحه تجي رائعه بزاف. دابا انا درتها على شبيكه باش نسقيها بهذيك لاصوص. غنسقيها مزيان من جميع الجوانب. مذاق الشكلاط مع البسكويت تيجي رائع، تيتواتاو مزيان.
دابا غنخليها تقطر شي شويه من الشكلاط وعاد نوضعها في طبق ديال التقديم. دابا من بعد ما نشفات لينا الكيكه شويه من الشكلاط، زينتها بشويه ديال الكركاع وش يبقى هذا هو الشكل النهائي ديالها. دابا غنقطع لكم وغتشوفوا الشكل ديالها من الداخل. صراحه تجي زوينه ومسقيه كامله من الداخل ومن برا. ورطبه والى هنا سنوصل لنهايه الفيديو ديالنا. تنقول لكم شكرا بزاف على المتابعه ديالكم وعلى النصائح ديالكم اللي تتصيفطوا ليا في الخاص، وشكرا بزاف. واللي مازال ما اشتركش معايا في القناه يضغط على زر الاشتراك ويدير لايك باش يوصلوا كل جديد ديالي ان شاء الله.